صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير. اليوم ان شاء الله نهار جديد وبدلت لكم البلاصه، لحقاش واحد الاخت كانت كتبات ليا دائما كتبداي النهار من الكوزينه، طلعت لينا الكوزينه في الراس. هنا بدلت لك الديكور. المهم يلا قديت بيت نعاس فيت في. الصراحه هو خصو واحد الجمعه داكشي ديال الغبره خرجته فاش كنت يلا جيت من المغرب. كنت مسحت الغبره وداكشي، ولكن راكم عارفين راني واخا سيزيام ايطاج الغبره دائما كتكون عندي وفي الابيض كتبان اكثر من الكحل. دوكو جمعت غير فيت فيه هكا، فقت الصباح فقت حتى لديك العشرة، دابا راهي 11 ونص البنات. فطرت فيت في، عندي باقي شي مواعين ما غسلتهم. المهم الصالون درت له غير واحد الجمعه ديال دغيا حيت اليوم خصني نخرج نتقدا شي حويجات غير هكا باش نديباني، لحقاش مبقى عندي والو في الدار. غادي نمشي غير للالدي يمكن حيت هو اللي قريب ليا. الطوموبيل الباقيه البنات اليوم خصني نعيط للكراج نشوف فين وصلوا. الخطا اللي درنا واللي غنصحكم ما ديروهش، لا بيس اللي خصنا للطوموبيل نبدلوها، حنا كنا كومونديناها قبل ما نمشيو للمغرب لو 3 ديسمبر يمكن، ولا لو 2 كومونديناها بالليل وكنا غدا مشينا للمغرب. كومونديتها انا من سي ديسكونت ودرت لادريس ديال جاري باش تجي عنده، لحقاش حنا ما غنكونوش في الدار. وقال لك السيدي لو 5 سايتي ليفري وحنا ما جاتنا حتى شي حاجه، جاري ما جا والو. منين دخلت من المغرب وانا كنعيط وهذا، وقالوا لي صيفطي اون فوتوكوبي دو بيس ديدونتيتي، اون اتيستاسيون سور لونور بانك راه ما وصلاتكش، باش يديروا اون انكيت ويشوفوا فينا هي. ودابا راه ما عرفتش شحال من يوم باش هما كيديروا هاد لونكيت، وبقينا مبلوكين، يعني الا ما كاينش ديك لاباري ما نقدروش نصلحوا الطوموبيل. دابا ما بغيناش ناخذوها من الكراج، اصلا الثمن ديالها طالع بارابور سي ديسكونت، ونصدقوا عاوتاني مصيفط لي وحده اخرى اولا يلقاوها نصدقوا شارينها على جوج المرات. دونك خاصني نتسنى. دونك غادي نعيط اليوم باش نشوف، نعيط للسي ديسكونت باش نشوف واش غيديروا معنا شي حل. فريمون سا مينيرف. ولا بوست مشيت عندهم 2 ولا 3 فوا كيقول لك حنا ليفري، ما الكولي بور نو سايتي ليفري، الوغ ما كاين لا سيناتور لا حتى شي حاجه. فبريف المهم بحال هادشي راه كيعصبني. المهم ان شاء الله نلقاو معاهم شي حل باش الطوموبيل تصلح دغيا، باسكو انا مبلوكيه كلشي مبلوكي هذا الوقت هذا. دونك غادي نمشي ندير 2 و 3 كورس، غنمشي لالدي بطبيعه الحال، غادي ندوز الاكسيون كنمشي نشوف واش كاين شي حاجه جديده. لقيت شي حاجه جديده ومحتاجاها غادي نشريها، ما لقيتش غادي ندخل بحالاتي. ومهم نتوما معايا، عندي شي وراق خصني نصايبهم ولكن ما كنظنش غيقدني الوقت. دابا 12 11 ونص، يلا نتقداو ونضرب دويره في اكسيون. الوراق غادي نخليهم حتى الغدا. دونك فوالا اللي قدرت نصوروا اليوم راه غادي نصوروا لكم، وكنقول لكم ا توتالور. وهنايا البنات راه علين الوحده تقريبا، خديت شي شغل في الكوزينه ودابا غادي نخرج باش نمشي نتقدا. درت اون بوتيت ليست، يعني دي تروك اللي محتاجاهم فريمون ناكلهم هاد لي 2 جور. وبغيت نوريكم هنا لا كريم اللي استعملت واللي ديجا وريت لكم عند فيليدا. هاد لا كريم البنات ما كتستعملش في الوجه كامل، غير في لي زون اللي كينشفوا لكم، سورتو دابا ليفير. واخا انا عندي البشره دهنيه في ليفير، الكونتور ديال الفم وتحت النيف، دوك لي بوش تحت النيف وفي لا زونتي كينشفوا ليا ملي كيكون الجو بارد، كينشفوا يقدروا يديروا شي مرات حتى القشره. دونك هاد الكريم هذه خفيفه، يعني كنصحكم بها، زوينه بزاف من عند فيليدا. ومن طون استعملت هاد لا كريم عند فيليدا، اون كريم هيدراتونت ديال اليدين على غروناد، راني كنستعمل فيها، غتبان لكم يعني ما عرفتش كيفاش غنقول لكم، مستعملاها ومعاوده مستعملاها. و لو بارفان اللي غادي نعاود نهضر عليه، لي الكود كور ديال هاد لو مومون، مون بارفان شوشو هو هاد البارفان من عند كاشاريل اللي حمقني. شوفوا البنات لو فلاكون ديالو كيفاش داير، يعني مستيلي وفي الغوز والريحه واعره. هذا غادي تشكروني عليه البنات، ما عمرني ما هضرت عاودت هضرت على شي بارفان بهذه الطريقه. مي صراحه خصكم تجربوه، كتسولوني ديما نصحينا بشي بارفان هكا جديد يكون زوين والفلاكون زوين او ميم طون الريحه تكون زوينه. فإلا عندكم يعني باغيين تاخذوا شي بارفان سان فالونتين، يعني ما بقى ليه حتى شي حاجه، فكنصحكم بهذا لو بارفان هذا. فوالا ما ماكيتش اليوم وجهي، ما درت حتى شي حاجه، لحقاش ناويه غير ندخل ان شاء الله غادي ناخذ اون دوش. دونك دهنت غير شعري بشويه، درت له حمام ديال الزيت غادي نخرج به هكاك وصافي، وان شاء الله ارجع نكمل معكم. كوكو بنات، بغيت نوريكم غير الجو كيفاش داير والشميشه. راني غاديه الاكسيون، غادي تبان لكم الهيها، هذاك داك الصور الابيض ديال اكسيون البنات.
صباح الجو زوين اليوم بصح غير ما طيح الشتا، بعدا غير نتغدى وندخل في حالاتي ولا بغات طيح غير طيح. المهم غادي نتمشى معكم شويه حتى الاكسيون باش تشوفوا الطريق ديالي ديال الاكسيون ملي كنمشي على رجليا. هي هادي، هنا كاين لو دورجون. واحد الحاجه البنات اللي كيشوفوني دابا اول مره كيشوفوا الفيديو ديالي، كنتمنى انكم تشتركوا وتفعلوا الجرس، وكذلك تخليوا لي لايك الى عجبتكم لا فيديو كما العاده. هاد الجو ديال غير شي قرعه ديال الماء وتمشاي. بيانتو جو ريبروندر لو سبور ان شاء الله، الا ما شدتنيش العكزه عاوتاني حتى كنبدا نوجد الحوايج ديال السبور وهذا والساكادو ومن بعد صافي كنمشي المره الاولى المره الثانيه صافي كنقنط. المهم غادي نقطع. جو غزال الصراحه، صافي غير يبقى هكا. وهي اكسيون يا بنات. شوي اسوفلي. المهم ما قلت لكمش البنات كنت جايه في الطريق عيطت للسي ديسكونت، ومهم ديك لابياس ما لقاوهاش، غاديين يدوزوا ليا ان رومبورسمون ديسي 5 جور، ودابا خفت نعاود نكومونديها ما توصلش. ديكو غادي نشريوها بلو بري ديال الكراج، اون با لو شوا. المهم ما نقدروش نزيدو نبقاو كثر بلا طوموبيل كتنفع بزاف. دونك فوالا غادي ندخل نشوف شنو كاينه. جو بونس غادي نصور لكم شي جوله ولكن غير بالتليفون حتى بوحديتها مع الكاميرا ما نقدرش، ونتلاقاو من بعد. المهم البنات بعد ما ساليت من الاكسيون دزت دابا الالدي، درت دي كورس كما قلت لكم، ما بقاوش عندي بزاف ديال الحوايج، ودابا ان شاء الله غادي نمشي ليدل لحقاش واحد الموبل كنت نسيت اليوم غادي نحطوه اون بروموسيون، واحد لو بتي موبل ديال سو لافابو. جيسبر انني نلقاه لقيتو غادي نوريه لكم، سينو نتلاقاو من بعد في الدار باش نوريكم شنو خديت من اكسيون وشنو تقديت. بنات المهم يلاه دخلت للدار، عرفتو دخلت مسخسخه يا البنات. دابا عاد غنتغدى. جاب الله عندي واحد الكيش لوغين درتها البارح وبقى لي منها تقريبا نص، هي اللي غادي نتغدى بها فيت في. خرجت واكله مزيان يعني فتره معطله. المهم هذا هو الموبل لقيتو، كانوا دايرينو اون بروموسيون 21 اورو، ودايرينو اليوم لو 4. هذا الموبل غادي نشوفو كيجي تحت لافابو. انا ما عندي والو تحت لافابو، كنت قلت لكم كنقلب على شي حاجه تكون هكا سامبل في البيض وتكون زوينه، وخصوصا انني الحمام بغيت ندخل فيه هذا لو بوا بروت ما يبقاش غير البيض والغوز. دونك عجبني الثمن ديالو. ان شاء الله منين غادي نمونطيه غادي نوريه لكم. سميتو موبل سو فاسك، زوين بزاف وتا الكاليتي ديالو باينه زوينه. مهم ثقيله البنات. دخلت لقيت 3 في حاطينهم في الغيون. بارفوا كيديروا لا دات لو 4 ليدل، كتمشي لو 4 ما كتلقايش الحاجه، اما كيكونوا حطوها لو 3 بالليل اولا كيقول لك رجعي حتى المره اخرى كيتقاداو دغيا. المهم لقيتو غادي نوريكم شنو خديت من اكسيون الطق ديال فيت في، ونكمل معكم ان شاء الله لا فيديو اليوم. بالنسبه للمشتريات البنات غادي نبدا بالطق ديالي خديت الحوايج اللي غيمشيو للثلاجه، عاد نوريكم ديال اكسيون. دونك جي بري دو بان هذا او سيريال، وخديت هاد لي بتي بان هكا كانوا سخانين. خديت لو لي اونتيي، مابقاش عندي الحليب. خديت دي بوار، l'oignon jaune, un jus de pomme et un jus de limon. خديت une boîte ديال المايس. هاد لي ساردين
ديال بالزيتون على طوماط، وهادو ديال الزيت. اوبلا صافي هذا ان جو كنت شربتو. وخديت اون بوتيت سوماس بوتيت سوماس اون بوتيت صوص طوماط بانزاني كويزيني هكا. صافي هادشي اللي خديت. اوبلا سي لا بوب. وخديت هاد لو شوكولا هذا الامير كتعجبو ميلكا، و دو بور اليجي. وخديت هنايا واحد الباكي ديال الماء، راه يبان لكم هنايا فتحتو فيها هذيك الصغيره فيها التسعود مع الثقل، ما قدرتش ناخذ اكثر. صافي هذا ما كان بالنسبه للتقديه، قلت لكم غير دي تروك اللي ناقصني سورتو الحليب والزبده والبصله. ما لقيتش نورمالمون كيكون عندهم دي بيرسي كونجلي، ما لقيتش حيت ما مشيتش للمارشي، وبغيت ناخذ من عندهم غير القزبر كونجلي باش نديباني به، مي بون ما بقاش في الغيون. صافي غادي ندي هادشي للكوزينه ومن بعد نرجع معكم. المهم قبل ما نوريكم داكشي ديال الاكسيون، حيت ما خديتش بزاف ديال الحاجات، واصلا ما كاينش شي حاجه. داكشي اللي كان لا سيمين ديرنيير باقي في لي بروموسيون، وشي تخربيقات هكا وصافي. ما صورتش بزاف لحقاش كانوا الناس. صافي بحال جي في مون تور، ما كانش عندي الوقت بزاف، دونك لقيت راسي مصوره غير 2 مينوت ولا شي حاجه بحال هكا، يعني ما كاين لاش نحط لكم فيديو. غادي نوريكم غير شنو خديت. المهم كما قلت لكم هنا عندي كيش لورين بلي لاردون فومي حلال، والكيتشوب حار. هاد الايامات كنعطي قتله للحاره البنات. سي دو كيتشوب، هو فيه الحرور اللي غادي يسولوني، ماشي صوص بيكونت. نروح عرفتي كيكونش امير في الدار صافي بيزار. حتى هاد الوقيته كيكون قرب يدخل من الخدمه، كنكون كان وجدت شي حاجه ولا كندير شي حاجه هكا للكوتي ولا من دابا النهار اللي ما كنمشيش فيه لوبيتال كيدوز عندي ثقيل، الا ما دهيتش راسي بشي حاجه في الكوزينه اولا بقيت هكا سوغ انترنيت ممكن ما يدار. المهم نتغداو انا معاكم، سمحوا لي كنشهيكم، نتلاقاو من بعد. عرفتو غير كليت البنات جاتني واحد العكزه كيبان لي غنوض ندير واحد لا سيست. المهم غادي نوريكم المشتريات ديال الاكسيون. خصني نقلب على التيكي باش نقول لكم الاثمنه، حيت بزاف منكم كيقولوا لي كتعطينا هكا الجديد ولكن كتنساي ما كتذكريش لينا الاثمنه. راه ما كنديرهاش بالعانيه البنات، الا كان عندي التيكي ولا كنت عاقله على الثمن راني يعني كنقولوا لكم ديريكتومون. دونك اول حاجه اللي ديجا شفتوها عندي هما هاد لي كوسان اللي كنديروا لداخل، شنو سميتهم، المهم التعميره ديال لي كوسان 45 في 45. كنت قلت لكم خديت ديك النهار جوج بحال جاوني في وحده، سينو كيجي الكوسه ما عامرش مزيان وبقى لي واحد في الكحل ما عمرتوش، دونك خديت جوج من هادو. هادو واقع عاقل على الثمن 1.89 €، 1.89 €. غادي نتاكد. دونك كوسان ا ريكوفرير 45 في 45 دايرين 1.89 €. هذا هو الثمن نيشان. دونك خديت جوج بحال غادي يكفاوني الكوسان واحد. فوالا خديت القطن هاد اورغانيك، هاد الكبارين هذا رخاصين في اكسيون، يا اما كناخذهم في ليدل. هادو دايرين 79 سنتيم كنت محتاجاهم. خديت هاد الميني غاتو برانس ديال لا مارك لو 1.45 €. خديت هاد لي لافيت اولا لي لانجيت اللي دابا رجعت كناخذهم دائما تما لحقاش قل من 1 € وفيهم الريحه ديال التفاح. هادو الثمن ديالهم اكزاكتومون 99 سنتيم وكبارين، يعني اكس اكس ال ماشي صغار، يعني كنستعملهم بزاف ديال الحوايج، الطبله ديال التلفازه، الطبله في الكوزينه، اي حاجه فيها الغبره كنمسحها بها وكيخليو البلاصه الصراحه نقيه وفيها الريحه زوينه ديال التفاح.
كذلك خديت هاد لي لانجات سبارغو، هادو خاصين بلي طواليت، راه مرسومه فيهم ديال الحامض. هادو حتى هما زويونين واقتصاديين، فيها 40 وحده، دايرين شي كدا 60 سنتيم 69 سنتيم. هادو لي بسيترون. دونك هادو رجعت دائما كناخذهم اكسيون. كذلك خديت هاد لي بو ابروفيزيون، راني خديتهم السيمانه اللي فاتت البنات، خديت 3 ودابا رجعت خديت 3 لحقاش صدقوا لي زويونين وكيتسدوا، يعني ماشي كنت خديت 3، وحده درت فيها كافي سولوبل والاخرين وحده غندير فيها سكر غلاسي، وكل وحده شنو غادي ندير فيها. دونك عاود زدت 3 غيجيوني في داك عقلتو على داك البلاطو اللي عندي غون، داك البلاطو تورنون ديال اكسيون، غادي نحطهم فيه باش نبقى ندور ونهز القريعه اللي بغيت. هادو نقول لكم الثمن ديالهم، هادو راه صافي 10 جور يمكن ولا هما كاينين ولا اكثر. المهم انا ديجا عندي 3 ودابا زدت 3 عندي 6. كنمشي شي مرات وما كنصورش لكم، ما كنوريكم شنو خديت حيت تو سامبلومون هذيك لا جورني ما كنتش كنصور. الوغ بيبو ابروفيزيون الواحد داير 62 سنتيم، 3 جاوني ب 1 اورو و86. صراحه صافو الكو الا كنتو كتقلبوا على دي بواط هكا العطريه. دونك الا خصكم دي بو هكا ديال البروفيزيون ديروا فيهم دي هكا العطريه، القهوه، اتاي. المهم الصراحه كيتسدوا فيهم واحد ديك اللعيبه ديال المهم باش كيتسد مزيان. انا كنت درت فيها الكافي سوليب، جبت لكم هذيك الاولى اللي كنت شريت يا 10 جور، وان فيت ما عنديش 3 عندي 4 ودابا جوج هي 7. دابا خصني نزيد وحده باش نكمل 8. المهم رخاصين كما قلت لكم 62 سنتيم، مكتوبه فيهم هنا 250 غرام. هذه ديال الحديده البنات، ماشي زعما ورقه بحال هذوك اللي عندي في العطريه انا بالعربيه، مي هذه ديال اون ميتال بحال الغطايه بحال هذا. صراحه زوينين، الشكل ديالهم زوين والكاليتي مزيانه ديال الزاج ديالهم. فوالا هادو الا مشيتو ولا كنتو كتقلبوا على دي بو خذوهم من اكسيون. حتى رجعت كنشري بزاف هادشي ديال البروفيزيون هذا، حيت خصني نسالي مع الكوزينه. داك البلاكار اللي كندير الخزين اللي تندير فيه هكا، بغيت ندير فيه لي بات وندير فيه داكشي كامل ديال لي برودوي ديال الماكله. دونك ملي تلقى شي هميزه بحال هكا 62 سنتيم واخا تشري حتى 10 غادي ينفعوك، يعني غديري فيهم با مال دو تروك. كذلك لقيت هاد لو باني دو رونجمون، هو ديال البلاستيك البنات. غادي نوريكم، هذا كيدار في فوق البلاكار في الكوزينه، فاش كتكونوا كتنقيو هكا الخضره اولا لي فخوي كديروا ديريكتومون هنايا البوبيل وكتعاد تعاودوا ترميوه في البوبيل، باش زعما ما تبقاوش ديروا في الميكا اولا تجمعوه في شي بانيو ولا شي حاجه. جاني براتيك، جيسبر انه يلصق ليا في البلاكار ديالي. وهذا كان في الابيض وكان في الكري وداير 99 سنتيم. باني دو رونجمون سسبوندو بلاستيك ديفيرونت كولور كيما قلت لكم، 99 سنتيم يعني قل من 1 اورو، وسي دو بلاستيك. باش نحاول نوريكم غير الصوره اللي كاينه هنا مي لاصقه. كذلك خديت هذا الجيل دوش ديال الأشويه حمام، ويل دو دوش ساتينونت، هذا ديال لا فلور دورانجي، الويل دو ناغر وفلور دورانجي 1 اورو و65. دابيتود كيكون عندي جيل دوش اون ستوك، هذا داير 1 اورو و69، فيه 250 امل. بزاف منكم كانوا سولوني في واحد لا فيديو على هاد لا باتا تارتيني ديال نوتيلا، هكا دي بتي بو انديفيدويل، هادو راه كيجيبوهم في اكسيون البنات. كنت شريتهم هذه مده ودابا عاود رجعت لقيتهم حاطينهم، خديت غير جوج هادو ب 74 سنتيم، يعني غير هكا لا ديكو في لاطابل اولا لا عندكم وليدات صغار تحطوهم هكا في انيفرسير ولا لا درتو لي كريب، كل واحد ياخذ لو بو ديالو. ولا خديت غير جوج 74 سنتيم. كذلك البرودوي اللي عجبني ولكن خساره ما لقيتش في البيض، ما عرفتش واش كان في البيض وطاروا بهم اولا جابوهم غير في الكحل. هو هاد ليطاجير هادي اون ميتال وفيها مرايه هنايا، هما هنايا في البريزونطاسيون دايرين ديروا فيها لي روج ا ليفغ، ديروا فيها لي فيرني، البارفان ديالكم اللي بغيتو. مي انا كنفكر ندير فيها لي بو ديال العطريه اللي كيكونوا صغيورين اللي كنشريهم واجدين من المحلات. المهم قولوا لي كيفاش جاتكم، انا عجباتني. المهم غادي نعمرها ونحطها في الكوزينه عندي، نشوف الكوان فين غنحطها. جاتني زوينه، هو هذاك ما جاتنيش غنستعملها للمكياج. فوالا هي اون ميتال البنات وفيها هنايا الخشب. فوالا هذه دايره 4 اورو و95. اخر برودوي البنات اللي خديت من اكسيون هو الطابي ديال الكوزينه.
اللي نفتحوا باش يبان لكم لي موتيف ديالو. كانوا بزاف ديال الاشكال هادو، كانوا في بروموسيون من السيمانه اللي فاتت، كيدير 4 اورو و44 سنتيم. والديمونسيون ديالو البنات 50 في 120 سنتيمتر، يعني راه شويه كبير. كما قلت لكم كانوا فيه بزاف ديال الشكيلات، وكان في الخضار كانوا في الالوان. هذا الشكل هذا غادي نحاول نحلو باش نوريه لكم غير الموتيف اللي فيه، اما لا طاي ديالو راه 50 في 120. دونك دابا غادي نجمع هاد الروينه هذه اللي درت هنايا، ونمشي نبدل عليا حوايجي، نطرف حالتي ونلبس البيجامه ديالي، ونرجع نكمل معكم لا سواغي. بالنسبه لو طابي ها كيفاش كيجي البنات، يعني غير باش تشوفوا لا طاي ديالو الا بغيتو تاخذوه. وابارامون كانوا بزاف ديال الالوان وطاروا بهم. المهم انا كنت باغيه غير البيض والكحل، مي بون حتى هاد اللون جاني غير مواتي مع الكوزينه. فوالا غير باش تاخذوا فكره على لا طاي ديال الطابي. كذلك البنات بالنسبه لهذه اللي كتعلق في الكوزينه، كتجي بحال هكا، يعني كتكونوا كتغسلوا ولا كتنقيو الخضره ديالكم وكتحطوا ديريكتومون هنا التنقيه ديالكم، عاد باش كديروها في لا بوبيل. دونك انا عجباتني براتيك وقل من 1 اورو. كما قلت لكم كاينه حتى في الكري. كذلك لي بو البنات ها كيفاش درت ليهم، درتهم هنا في هاد البلاطو تورنون، مازال ما عمرتهمش كاملين. كنتمنى الفكره تكون عجباتكم. هو بنات المهم كما قلت لكم مشيت خديت الدوش، ماشي غير طرفت حالتي لحقاش شعري كان عامر بالزيت. غنقول لكم شنو درت لشعري قبل ما نخرج، يعني في الصباح فاش كنت فقت درت له لي سوان باش هكا ملي كندوش كتخرج ليا الزغبه مطلوقه. دونك حاليا كندير زيت كوكو، كنديرها سورتو الاطراف، تقدروا ديروها الشعر كامل، لان الاطراف اللي عندي دابا مضرين وناشفين كنبقى ندهنهم من التحت وبحال كنفخوطيهم وكنمشطهم. وشعري درت له هذا الزيت غيباراتريس من عند نيوكس لشعري كامل، غلغلته مزيان، خليوه من ساعتين حتى الليله كامله ولا باتوا به. انا منين فقت في الصباح درت هذا الشيء من ديك 10 ونص 11 حتى دوشت دابا، يعني كل ما خليته كياخذ ليفي وكياخذ المفعول ديالو. وغسلت شعري ودرت الماسك اللي وريتكم ديال كيغاسطاش. الصراحه سعاده لا توصف البنات، بحال الا خارجه من الصالون كيعطيك واحد ليفي في الشعر مهدن رطب. المهم الزغبه ما لقيتش معها مشكل، دابا راه باقي فازقه البنات، سينو كنت نوري لكم باقي كيقطر بالماء. الشعره كتخرج زوينه وغزاله الصراحه. الراحه هاد الماسك ديال كيغاستاز، وجو بونس غادي ناخذ لاكام قال انا كندوش، ومنين استعملته قلت غادي ناخذ الشامبوان. وهذا هاد لاكام هادي عندهم زوينه وفيها الريحه غزاله. المهم هادشي اللي استعملت لشعري البنات، كنحس بالراحه. ودرت هذاك الجيل دوج اللي خديت ديال فلور دورانجي، الصراحه فيه الريحه زوينه بزاف. ما درتش الكوماج لانني غير دوشت بالزربه. وصافي البنات غادي نوريكم ديك ليطاجير اللي خديت من اكسيون. انا خديتها بهدف انني ندير فيها لي بو ديال العطريه هذوك اللي كنشريو واجدين. الساعه ما عجباتنيش، ديجا ما كنتش باغاها في الكحل، والصراحه انا ما مقتنعاش بها من المغازه، وما عرفت علاش هزيتها. كتوقع عليا هاد القضيه بزاف. دونك جربتها في هذوك لي بواط ديال العطريه وما جاتش زوينه. وحتى في البلاكار ديال الخزين ما عجبتنيش الحطه ديالها. غنوريكم دابا حطيت فيها لي فيرني، غير البنات اللي يمكن تعجبهم الفكره يديروا فيها لي فيرني، مي انا غادي نردها وناخذ بلاصه حاجه اخرى، لحقاش ستيل ديال ليطاجير ما جايش مع بيت النعاس. داكشي علاش هي في الكحل وستيل هذاك د الميطال ستيل دوزين جو بونس في الكحل، وما جاش نهائيا. انا لا شومبر عندي فيها الكري والابيض. المهم جات في شكل غادي نوريكم، ولكن جمعات ليا كاع الصبايغ اللي عندي غير باش تاخذوا فكره. لا بغيتوهم راهم كاينين دابا في اكسيون، مي كاينه غير في الكحل جو بونس. لا رديتو خديت شي حاجه في بلاصه غادي نوريها لكم. المهم غادي نوريها لكم. هذه هي ليطاجير البنات كيفاش جات بلي فيرني، قولوا لي كيفاش جاتكم. المهم هي جمعات كلشي. بالنسبه اللي عندها لا شومبر ديالها ماشي في الابيض وما تقدرش يعني دير فيها هذا الستيل ديال هذا الميطال هذا ولا الستيل ديال لوزين، المهم تقدر تجيها زوينه البنات. ما عرفت انا ما عجبتنيش. فيها واحد المرايه اللور ما غاديش تبان لكم، راه مدرقه بلي فيغني، فيها واحد المرايه صغيره. المهم جمعت ليا كاع لي فيغني تو، ولكن كما قلت لكم غادي نردها، هذه غير باش تاخذوا فكره.
فوالا، حيت اصلا انا ما كنتش مقتنعه بها. المهم البنات هذه راه تقريبا 8:30. غادي ندير المونتاج لهذا الفيديو باش نحطها لكم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم تعجبكم وتدعموني كما العاده وتخليوا لي لايك ديالكم والتعاليق ديالكم اللي دائما كتفرحني، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.